سعادتنا لا توصف بصحبتكم في هذه الأمسية التي يحييها ثلاثة من الشعراء الكبار الذين سنسعد معهم بسماع رواعي نظمهم، حيث جمعوا شوارد الأفكار وصور المعاني ونسجوها لنا بحلة الأبيات لتأتي مقاطع الشعر كما يجب أن تكون. شعراؤنا اليوم يختلفون عن كل يوم، فلهم رونق خاص وحب خاص وحضور خاص. القلم بين أناملهم مطاع، والحروف لهم تنصاع، ينشرون مفاتن الكلم ويبعدوا عنا السقم. في حضن فكرهم تنام أرق المعاني، وفي منابت عقلهم يسكن فن الحوار. نبحر بين ثنايا صفحاتهم وتعلو أفواهنا الدهشة والابتسام. نرحب بشعرائنا لهذا اليوم. نبدأ بالشاعر الكبير غالب أبو كتيفة، فليتفضل مشكورا. والشاعر الكبير أيضا مرزوق السلمي، فليتفضل مشكورا. الشاعر الكبير الآخر بادي النفيعي، فليتفضل مشكورا. أنا وضعت في موقف محرج، لكن فليسمحونا وليعذرونا إن حصل تقصير منا، فليعذروا شعرانا. ما أدري نبدأ بالأكبر سنا يعني ولا لا لا كلنا من اليوم انت تنادي غالب هو الاول، خلاص خله هو الاول، احنا اخذناها عاد. طيب ها توكلنا على الله. جزاكم الله خير. خذوا من الصحن شفت لغط من يلا اقول يخزى الشياطين ذكر الله ويقهرها، وبداية القول تهليله وتكبيره، يا من بيدك الامور ويا ميسرها، كل أمر نطلبك يا رحمن تيسيره، يا معتني بالنفوس ويا مسيرها، إرضاك والمغفرة والخير والخيرة، قرايح الشعر فيتم شعرها، والفكر من عصر فيحتم بهيره، واللي الموقف مثل ذا الليل ذاخرها، جول من الشرد شايف تلها ذيرة، عوب تشيب رموش اللي يدورها، ما كل من وده بها جابها طيره، غزيزتي بينها يوم تصورها، يصيب فكر المفكر دونها حيره، غزيزتي الراهي العرف غزيزتي الراهي العرف يتخيرها، يسبق علاها قبل لا يسبقها غيره، وهي اللي شافته كانك مبشرها، تنقاد له طوع ما تحتاج تسخيره، تعطيه يدها وينهاها ويامرها، من طيب معرفته ومن بعد تفكيره، اللي حازها جاب متذيره، العيون ذويقة الشعر وجماهيره، ولا قليل المعرفة اللي حازها جاب متذيره، العيون ذويقة الشعر وجماهيره، ولا قليل المعرفة ما يدبرها، بلشان ما بين تكسيره وتجبيره، اللي وحيته علوم التكبرها، وإن كان دققت تلقى في التغوير، دايم هو يتبع الشعار بجررها، يركض على ماش من ديره اليديره، وما سرق فكرة الشاعر وكررها، ولا سرق شيء من بيته وتصويره، في باله انه يبي يقدر يمررها، والشعر ادب ما هو بسرقها وتمريره، وموقف عتيبه ومحفلها ومنبرها، شيء ضروري ولا لعنها تأخيره، يفدع تيبه من أصغرها ليكبرها، الوقت والحال والمال بحذافيره، وانتان بعض الرياجير يتكاثرها، ليوقف دور ربعه لا تذر خيره، واللي يتبر تلقاله تصدرها، يشكر على موقفه ويزيد تقديره، ربعي عتيبه ونفخر من مفاخرها، مراكز المجد ورموزه وساطيره، سيرة عتيبه فخر يوم من يذكرها، وبدونها الشعر مختله معايير، السيرة عتيبة نهر الله سيرها، كم من تمنى لو له مثلها سيرة، قوم اللي رتبت من الخيل ضمرها، تقلط على الجمع وتفرد طوابيره، قوم من اللي جرت الهيجة جرايرها، والخيل ما بين فر وكر
ومغيرة ما تطرح من غرماها غير كبرها يوم نظل ابليس مدندنن زيره يلا ما تطرح من غرماها غير كبرها يوم نظل ابليس مدندنن زيره يلا عسى تغتش الرحمة مجابرها آمين يا من جعل الذنب تكفيره والعفو يا غايب عتيبه وحاضرها في مدحكم يعترف شعري بتقصيره وفعول الأجواد ما نبى تحقرها الكل قوم انفعل وسلاح وذخيرة قل كلمة الحق يا تاريخ واشهرها ومدور النور زد علمها وتنويره وانتان كلمتك بعض الناس تنترها قول لهم اللي حصل يا صعب تغييره والحمد لله فولها وفاخرها اللي منحنا الفخر والخير والخيرة سلامك صح لسانك أبو مشعل يعطيك العافية طيب ننتقل الآن إلى الشاعر الكبير مرزوق السلمي فليتفضل مشكورا قصيدة من اختيارك نول الغيرة طبوع الرضايع واليوم صار الطبع بعض الرياجيل منول الغيرة طبوع الرضايع واليوم صار الطبع بعض الرياجيل طبع الرخوم مبدلين الطبايا حرام للحاهم تساقى الفناجيل كم شاعر رائع وكم شيخ ضايع ويا كم وكم يوجد مهابيل مالي ورا سود النوايا طمايع ولاني مدور من وراهم محاصيل ولاني بسوق الرخص بشاري وبايع ولاني من اللي يتبع القال والقيل أسجد الرب البيت خايف وطايع وذل الصعبات بالعزم تذليل ويلي بدنيا الشعر رامي وجايع يلي على المنبر تجر المواويل ورطك من قال أنت شاعر ورايع وقضيت عمرك وانتهى تحط وتشيل تبحث عن الشهرة وعن صيت ذايع وعرضت نفسك للتعب والغرابيل فكر ودور غير هذه صنايع وركد وركز وارفع العين لسهيل راية سليم أعظم وجل الودايع وأنا وديع راية سليم وبقيل سلامتكم سلمت أبو غاز الشاعر الكبير بادي النفيع أتحفنا بما عندك أما المدح ما المدح على المنبر هناك والله ما أدري ما أدري نتابع يا ناشد عن درب يلي عبرته ماني بعابر درب ما هو بمعبور أمنت بالله وأعبده ما بصرته اللي خلق من طين من نار من نور رضيت بالمقسوم منه وشكرته عبد من المعبود منهي ومامور واللي غمرني طيب طيب غمرته وبذلت في سبل الوفا كل مقدور اللي غمرني طيب طيب غمرته وبذلت في سبل الوفا كل مقدور وغرس المحبة للقرابة بذرته يا الله لا تقطع نما كل مبذور الغصن تطلع في علوه ثمرته اللي ورد عرزه ولا هو بمعجور ورفيت زي اللي شجرتي من شجرته وانا اعرف انه حر من ماكر صقور على الامور السايدة ما جبرته وانا بملا الطاق ماني مجبور لخطأ عليه واعتذر لي عذرته يروح من عندي مسامح ومعذور لقفة من شر القفة ما نشرته على رفيتي ملزم العمية والعور ونزارني سقت القدم له وزرته ما قلت يا بعده ولو دونه بحور لا ما قصر حبل الوصل ما قصرته عيب يجي من يمي الحبل مقصور والعود تضعف قوته لا شقرته ما ينتع الصابه وهو عود مشقور ومن شفت منها المحزرية حقرت صدقت قايل حاقر الناس محبوب ومن شفت منها المحزرية حقرت صدقت قايل حاقر الناس محقور ومن شفت منها البغض بين هجرته مجامل المبغض مثل شاهد الزور ومن بينت منها العداوة سمرته ذوقتها السيء على مشة الزور وان شفت لاجي تسمره ما قدرته بيض الدروب وساع والرزق ميسور يلقى ضعيف مرخن الله انعرته ياتي بلا داعي ويقلط على السور والرجل لا شفته غواوي خسرته لا بادل الشوري ولا أخذ من الشوري يروح أبوه لأبو من هو بقرته يصبح فصيلة الثور من يقنع الثور سلام
أبو بندر يعطيك العافية، صح لسانك. إذا ننتقل من حيث بدأنا. الشاعر الكبير قال: الله يجزاك خير. طيب، لو كل من زي نسمة له نسمة نصيب، بحيرة المسك ما ظلت هذا حالها، مطيبين اسمها لكن عيت تطيب، من شافها قال فلا الله ولا فالها. لو كل من زي نسمة له نسمة نصيب، بحيرة المسك ما ظلت هذا حالها، مطيبين اسمها لكن عيت تطيب، من شافها قال فلا الله ولا فالها. يا ناس وش ذا العجايب والزمان العجيب، والحالة اللي بلدنا شك يرثالها، معاد ندرى صحيب صحيب ولا حريب، اختلفت أقوال خلق الله عن أفعالها، والحق وجهه بدون مجاملة وجه ذيب، أما على عمها ولا على خالها، والكلمة اللي صداها في حكم الطبيب تبرابها ذمة المسلم اللي قالها. يا صاحبي هقوتك من تم منها قريب، كم واحد كبر الهقوها. يا صاحبي هقوتك من تهب منها قريب، كم واحد كبر الهقوها ولا طالها. عينك الراس الجبل وانت بوسط الشعيب، واشغلت نفسك بشيء ما تهيالها، انت تحاول على شيء وصوله صعيب، دون التراعد يدك ويطيح فنجالها. لا رب تعبد ولا انت بالرسول الحبيب، حتى عليك العباد تعلد زمالها. الفضل لله والدنيا فضاها رحيب، والعيشة اللي تخصك جود أقفالها. الراس لو ينحني حطيت فوق الصليب، ما عاد لبستها البسامة وعقالها. ونهاية السالفة ما لك من اسمك نصيب، اسمك الحالة وباقي شؤونك الحالة. سلامتك. جعل المزون اللي سنة براقها يجل الظلام، هذه قصيدة قلتها في مناسبة شيخ متعين على ربعه، ومسوي لربعه احتفال، وهم أصحاب شيخة قديمة. جعل المزون اللي سنة براقها يجل الظلام، فوق الرياض يهل وابلها ويدرج سيلها، الليل الحفلة تسذا تسرد من العين المنام، وما فتلت المفردة لعيونها عزيلها، ما تقنع إلا بالحزام وبالقلادة والزمام، عقدن يجملها ليا قامت تنافس جيلها. يا هاجسي لزمتني الطرقه وشديت الحزام، الله يهون بعدها عنا ويطوي ميلها. دعاني اللي قوم الحفلة وجمل، يوم قام وقف وجملها وزاد إبداع في تجميل هالحفل اللي وقفتي فيها على صدري وسام، لولا الغلا ما جيت من بعد اني عاني لها، فيها الشحم والطيب وجيها المطل يتزل حشام، والدلها اللي يبهج الضرمان خنت هيلها، فيها الشحم والطيب وجيها المطل يتزل حشام، والدلها اللي يبهج الضرمان خنت هيلها. وعندك تمال الصف ما تد الصلاة بلا إمام، سنة رسول الله ولا نقدر على تبديله، اللي صار فيه قبيلة لابد فيه الشيخ. وعندك تمال الصف ما تد الصلاة بلا إمام، سنة رسول الله ولا نقدر على تبديلها. مبروك يا شيخ من الشيخة تورثت السنام، مسيرة يلزمك يا وجه السعد تكميلها. شيختك من عهد الجدود اللي يتزدون الجهام، اللي مشيخها هناديها وركضة خيلها، بشوتهم جوخ حمر واختومهم حد الحسام، اللي هوت فوق الرزاب الطائلة يا ويلها. هذاك وقت الشيخ خلي صدق ما فيها كلام، من ثقلها ما كل منتب يرتتي ويشيلها، واليوم تم شيخ دبل تبدا الموظف فالدوام، العام ما تطري لها الشيخة ولا يطري لها، أبلش بني عمه وزايمهم لعله بزيام، جهال خلق الله يقومها على عقيلها، في ظل حكام البلاد اللي يقيمون النظام، عيال من ثبت قواعدها وعدل ميلها. أنا نعم بطيب العيش والمحظوظ من صلى وصام، فالدولة اللي ما تضام ولا يضام ادخيلها، ما في حد من حدود الشرع فيها
ما يقام الله ينوي بالقشر من بالقشر ينوي لها. وحنا دروعك يا وطن في حرب ولا في سلام، عداك نلطمها ورا حدك ولا ناويلها. صح لسانك ابو مشعل، يعطيك العافيه. فعلا فعلا لنا مع الشعر ميعاد، فعلا شعراؤنا تنام في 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 عقلهم ارق المعاني. ومع الشاعر الكبير مرزوق السلمي. قبل القصيده بس فيه بيتين ودي ثلاثه طلعت علي يوم سمعت شاعرنا الكبير غالب ابو كتيفه يتكلم عن بحيره المسك. ايوه اعطنا. وهذه سبق اني قلتها عند اللجنه، قلت يا الراوي اللي تجمع حكايات من طول السنين، عندي حكايه وانتهى بدورك تفضل واحكها. توجد بحيره مسك لكن ما تسر الناظرين، في شرق جده والخطر محبوس داخل شبكها. يا ليت وان بحيره المسك يتفقدها الامين اما يعالج وضعها ولا يجرب مسكها. القصيده يقول الله يعين المستحي واللي يقيم اي احتفال، يلقى من الاحراج والازعاج ما لا تعلمون، من اول المتسول يدور مع اهل المال مال، واليوم عند المكرهون نشوفهم يتسولون. يجيك واحد ما هو بشاعر يقول ابغى مجال، وان قلت لا يزعل، ويمكن نص ربعه يزعلون، لكن نقول ابشر ولو ما جيت قلنا لك تعال، عبر عن اللي في ضميرك واتجه للميكروفون. وان قال الاول قول الاول، ما فيها اجدال، مكانتك ما تنجح لو كنت مدري من تكون. وان قال دور لي لقب قول انت بركان الجزال، في كل حفله ثور والجمهور لاجلك يحضرون. حلمه تشوفه في قنوات القصيد ام العيال ويقول يا فلانه جميع الحاضرين يصفقون. حلمه تشوفه في قنوات القصيد ام العيال ويقول يا فلانه جميع الحاضرين يصفقون. اطربتهم وابهرتهم بالشعر يا بنت الحلال، واكبر دليل المعجبين اللي يبون التليفون. قدامها يفخر وينقص مستواها مع الرجال، ما كان له عقل يعي، ما كان في راسه عيون، ما يدري ان الناس تفرق في الجنيه وفي الريال، ما يدري ان اهل العقول الحاضرين يميزون. هذا ومثله ظاهره تنشاف في كل احتفال، تكاثروا في المجتمع يجعلهم ما يكثرون ما يكثرون. سلامتك. شعري يا مني بغيته زهمته، وعلى وصول الشعر شعري نظمته، بالقافية والوزن شيت مبناه ومعناي في بيت القصيدة رسمته. معنى الشعر مثل البعير المفلي، وانا نصيته بالخطام وخطمته. شعري سلمني زمام الشعر سلمني زمام القيادة، وانا على قد المقام استلمته. والله ما تصعب علي بحوره، ما في بحر ما سبحته وعمته، عقلي يوجهني ويرفع مقامي، واللي احترمني من يكون احترمته. ولا غيب عن ما جوب رجل دعاني، اللي يجيني يا فهد لا عزمته، اكمل مواجب الرفاقه والاصحاب، ومن لا حشمني يا فهد ما حشمته، وفي الحق ما جامل ولو كان اخويا، ولي اتجاوز كلمه الحق لمته، ولي بنوا راي القبيله عوارف، بنين بنوا اهل الوفا ما هدمته، وان صار في الموضوع صجه ورجه، بالعرف والحكمه وقفت وحسمته، ولي اتكلم عاقل وسط مجلس، كل الكلام اللي يقوله فهمته، ولي اتكلم جاهل وسط مجلس، اقول يا شينه ويا زين صمته، ولي غلط خبل الجماعه تغاضيت، ولا شتمني يا فهد ما شتمته، أدور المجناب منا ومنا، ولا تعدى عن حدوده كتمته. هذه حقيقة سيرتي في حياتي، ما هي بحلم في منامي حلمته. سلامتك. سلمت سلمت، يعطيك العافية. الشاعر بعد اسمعنا
هذه مسرده السفران التهاسي الله يمسيه بالخير. يقول يمل القلب فيه مثل الملايل، تسني عصف به بين الاضلاع عصوف، ما هو على اللي ينقضن الجدايل اللي عليهم طارد العشق ملهوف، على الذي في الوقت صاروا قلايل رؤوس الرجال مقدره كل معروف. ما هو على اللي ينقضن الجدايل اللي عليها طارد العشق ملهوف، على الذي في الوقت صاروا قلايل رؤوس الرجال مقدره كل معروف. قطه حق ولا الدلايل دلايل مثل الحصون اللي تزبن عن الخوف، لو من بعدهم في المنازل نزايل لو في قلبي لا تذكرتهم لوف. لو من بعدهم في المنازل نزايل يا لوف قلبي لا تذكرتهم لوف، دنيا انغدت مثل الثياب السمايل، ما عاد من هلا حرايد ونفنوف، صهوة جواد فوقها السرج مايل، الناس تشعبها وكل اللي شفوف، حاولت اجاملها بشتى الوسائل وزريت والف شيء ما هم مالوف، ينقل تبغى حق لازم تحايل، واحيان تفعل طيب ما هم مشوف، ودك تخلى الدرب عنك يتمايل جيب واحد احول يشهد الدرب ما طوف، ودك تخلى الدرب عنك تمايل جيب واحد ايش احول يشهد الدرب معطوف، وودك توره للحقوق الغلايل وكل قليل دين فاضي وملقوف، وودك تشب النار بين الحمايل صفز ويطلع لك جماهير وصفوف، هذا يقرب للزنود الفتايل وهذا اللي اشتبت يقرب لها الصوف، العمر زايل واخر الوقت زايل والحق بين اثنين ما هو بمنصوف، والقلب ذيب اللي يبون الجمايل اللي من الايام يلحقهم حفوف، والمال عز مشاورين الحلايل شيخ له ضعيف يباري له ضعوف، احيانا لو رايهم ممشاه عايل على المتن يترك لها الحبل منسوف، يقول انا من يابسين البلايل شيخ ولي اشداد ومكانه ومعروف، والناس تدري ان يضيع القوايل تمرها العوج وتعداه الطوف. يقول انا من يابسين البلايل شيخ ولي اشداد ومكانه ومعروف، والناس تدري انه يضيع القوايل تمرها العوج وتعداه والطوف، يالله يا منشي حقوق المخايل علي لا تجعل الانذال معروف، يا ابو سعد شبنا وشفنا الهوايل، يا كثر ما شافت عيونك وانا اشوف، الوقت يا سفران ماني بقايل غير العباده ما على الباز يحسوف، انطاعنا قدنا قود الاصايل واللي عصى يا ابو سعد جعل هذلوف سيل النحا يا القدروب ومسايل، انت مكلوف ولا اني مكلوف. سلامتك. سلام سلام. اخرى. والله من عين حربها كراها، قد لي دهر وانا قليل هجوعي، عين على الدنيا قليل ابتاها، كود الصيام وركعتين الخشوع، طردتها واذره بعيد مداها، غياتها مثل السراب اللموعي، روابع حفيا سبوتي وراها، ولا انقطع منهم ضماياها وجوعي، اركض لنفس ما تحقق منها، راحت مناويها مثل حب تسوعي، وبعد انكشف بير الزمان وغطاها، وعمري معه رحلة ذهاب ورجوعي، دونت هالك يا اللبيب وعساها، تنفعك وانت عن الجدا لا توعي، النفس هذبها وحسن لغاها، وعوج السوالف صك عنها السموعي، وخاطب عباد الله حسن مستواها، وخلك لطيف لوالديك وخضوعي، والناس لا تسهج محارم حماها، وحماك دونه خل حد قطوع. الناس لا تسهج محارم حماها وحماك دونه خل حدك قطوعي، واشكر على النعمة وحافظ عليها، وخلك على صكات بقعة بتوعي، لا تامن الدنيا ودورة رحاها، سود الليال يفرجن الجموعي، محالها ما ينفرد عرشاها، والبعد يدني هالشهر واسبوعي، حتى انبي الله ما نجوا من غثاها، موسى ويونس وابراهيم ويسوعي، وناس المحت حتى معالم قراها ما تسمش منهم على الردوي، حتى انبي الله ما نجوا من غثاها، موسى ويونس وابراهيم ويسوعي، وناس المحت حتى معالم قراها ما تسمش منهم على الارض دوعي، بتعز نفسك ذلها عن هواها، بتعز راسك ذلله للركوعي، والناس صعب انك تحقق رضاها، حاول تصير انت الصبور القنوعي، ومن باعها في السوق بكره شراها رغم اختلاف ريال عرب وطبوعي. سلامتك. صح لسانك يا ابو بن. طيب ننتقل الان للشاعر غالب ابو كتيفه، اسمعنا قصيده ولا قصيدتين؟ اللي ودك، قصيده قصيدتان، نحن نريد أن ننهل من هذا قصيدة. طيب فعلا فيه توارد خطر أحيانا بين الشعراء، واللي يسمع يقول الله الشاعر فلان يقلد الشاعر فلان، قبل شوي
أنا جبت عن بحيرة المسك ومرزوق كان له بيتين في نفس الموضوع، ولا درى عني ولا درت عنه، لكنها توارد خواطر في هذا الموضوع. قبل شوي هو جاب بعد عن الغيرة، وش يقول يا أبو غازي الغيرة اللي وشلون؟ الغيرة اللي يقول الأول الغيرة طبع الضائع ولا شاء الله طبع الغيرة. إيه أنا بعد لي أبيات حول الموضوع هذا، بس أحب أني أقولها عشان بعدين ما تسمعونها وتقولون والله مقلدم مرزوق السلمي. لا ما حد يقلد أحد. أقسم برب المخاليد العلي العظيم إن البشر صايرين في وضعهم ما يقال، وإن التطور الجديد الحين، وإن التطور بدأ يمحر سوم القديم، وإن الرويب ضنطك وقصير العظم طال، والغيرة اللي من أول في قلوب الحريم تطورت لين صارت في قلوب الرجال، مدري العقول أصبحت مع بعضها سيم ولا أصبح العال دون الدون والدون عال ياسين، مهما تكرر ما لقيت لك جيم في عالم أهل الجنوب وعالم أهل الشمال. هذه قصيدة تنقلتها في مناسبة في منطقة الجنوب عند قبيلة من قبائل الجنوب، أقول يا الله يلي بذكرك تطمئن القلوب، يا مكر مهل اليمين ومخزي أهل اليسار، رحمتك مما نشوفه حاصل في الشعوب من قتل شيخ ورضيع وهتك عرض ودمار، جنب وطننا وجنبنا الفتن والحروب، واحفظنا قادة الأمة طوال العمار، يا رب عونك اللي اشتدت علينا الخطوب، وارفع المن ينصرونك راية الانتصار، أكيد ما تنزل البلوى بلي ذنوب، يا رب تجعلنا عن كل بلوى استار، لعلنا نتعظ مما يصير ونتوب، يا معتبر خذ من أحداث الزمان اعتبار، والفكر من عصر تلعب فيه صفرا لعوب، المهرة اللي توخر عن سنعها المهار، والشعر مذهوب يحضر نوب ويغيب نوب، والكل شاعر مدى والكل نجم مدار، وأنا حضرت ولي وجوب وعلي وجوب، والزاد والملح عقب ما تجوز العذار، مع الرياجيل رحت وجيت في كل صوب، ما به ولا ديرة ما جيتها فالديار، واللي لقيته في رجال الجنوب، وتفوف تندكرم وعيون تجدح شرار، ولهم مقام وقدر ولهم حساب محسوب، وشعارهم مرحب ألف وحي ذاك الشعار، والليل هالحفل يطرب كل قلبنا طروب، معزب حر وضيوفه وجيه الحرار، سلام يوم قابل ضيوفه بصدرنا رحوب، عداد ما يعتقب في الكون ليل ونهار، من شاعر عن بني عم عتيبه ينوب، عتيبه للمقام المرتفع والوقار، مكرمين اللفاوي في الزمان الشحوب، مشطرين الحريب متيهين البكار، والخاتمة عد ما هبت نسايم هبوب، وإعداد ما صار شيء وشيء ما بعد صار، سلام يرضى الجنوب ويا رجال الجنوب، وشعاركم مرحبا ألف وحي ذاك الشعار. سلام يعطيك العافية. سلمت أبو غاز، نريد قصيدة ختامية هنا. ختامية؟ أيوة ختامية. يا حي يا قيوم يا رب الأرباب، يا مشافين عقب المرض عبدك أيوب، يا ناصر جيشك على جيش الأحزاب، يا مرجع يوسف على أبوها. ما واصل لين تخلص هجرت مع غالب. مروعنا بمسدس كذا. يا حي يا قيوم يا رب الأرباب، يا مشافي عقب المرض عبدك أيوب، يا ناصر جيشك على جيش الأحزاب، يا مرجع يوسف على أبوها، يعقوب قاهر ومتكبر وغافر وتواب، غالب وعبدك تحت رحمتك
مغلوب سبحانك اللي تغفر الذنوب من تاب وتقول للعاصي عن المعصية توب، سبحانك اللي تغفر الذنوب من تاب وتقول للعاصي عن المعصية توب، ما خاب يا وهاب من جاك طلاب، يا غافر الزلات أنا لي مطلوب، اجعل وفاتي بين مصحف ومحراب، العمر يمضي وأجل الإنسان محسوب، وارحم ارحم ارحم بيوم فيه تعذيب وحساب، واللي عملت في السجلات مكتوب، اللي سكنت بوسط بيت بلا باب ولبست ثوب ما له أكمام وجيوب، وتكلمت كل الجوارح والأعصاب تشهد على ما قد عملته من ذنوب، يا رب يا رب يا رب تجعل لي عن النار مجناب، الحفرة اللي وسطها الضوء مشبوب. سلامتك. صح لسانك. بعد القصيدة ذي أبشركم مرزوق تاب بكرة تلقون عند مقام إبراهيم. احنا والله اننا خراطين نقولها بكره احنا علمنا انسان كل لفظه تقول لها كتاب وخذنا اشياء ليه يا كثر ما نقول كثر. ختامها مسك الشاعر باب سذا ابشر اجل خلاص دام الحياه ايام والرزق مضمون والعمر جافي هالفناء والممات العز يا راسي عن الذل والهون عرش على سطح الشموخ امتواتي النفس فيها عف والعرض مصيون والفضل اللي كون الكائنات مؤمن وبالمقسوم راضي وممنون ورجواي فالله والقناعه غناتي مهضم قدر غيري ولا اخدع ولا اخون لو ما تحقق رغبتي وامنياتي والناس مهما بذلهم صعب يرضون لو ان بعضهم يشربون السراتي لو شفتهم مع الطريق يتبارون بين الضماير والنوايا افتواتي متفاوتين انفوس وشفوف وظنون كل يقول انا الذي ما احلاتي حتى على بث الفضاء في التلفزيون كل يتابع له مذيع وقناتي حتى على بث الفضاء في التلفزيون كل يتابع له مذيع وقناتي لما حصل لي رفقة تيمن ومامون ناش على دين ويقين وثباتي غمر على ما قالوا البدو دندون ينعد من رؤوس الرجال الثقات عن رفقة اللي يمدحون ويذمون جو خلا عافيت هالذاريات عن رفقة اللي يمدحون ويذمون جو خلا عافيت هالذاريات وان شفت ممشى الوقت من دون في دون وغصن الوفا صابه يباس وحتاتي رفيدك اكمل واجبه واحذر تمون اقفل عنه باب العتب والشماتي وان شفته صاغي القولة يقولون انحش على ما تزيل ورمى العباد ان شفته صاغي القولة يقولون انحش على ما تزيل ورمى العباد واللي تزفي وانت ما قلت له لون خله يروح ومثل ما راح ياتي ما انتب على ترك المقفين مغبون الغبن تركك عمد للموجباتي عادي لو ان بعض العرب يستريبون خذ درس مما فات واحسب للاتي ما هو غريب الناس بالناس يبلون بعض الاوادم عندهم نقص ذاتي بعض العقول صغار وابليس ملعون يغزل بنادم من جميع الجهاتي لولا ما شفت بعض الناس مجنون ولولا ما شفت القرابه شتاتي اخذ الامور بلطف وبحلم وتهون طيب النبى والعفو خير السماتي بالغطرسة والكبر وش حال فرعون وش حالة النمرود بتل الحياتي والشرك أحاط بقوم ياغوث وبالعون وكفر النعم زال القرفاتي يا من خلقت الكون يا والي الكون محي الرميم الهمة دالبالياتي علام سر الغيب ما عنك مكنون ومن فضلك الحسنة بعشر حسناتي يا ربنا عبدك ومذنب ومديون النقص مخلوق صفه من صفاتي أسألك ما سألوك النبيون وبسماك واسماياتك المنزلاتي والكرفع عيديني ومنك طلب العون عفوك بيوم يذهل المرضعاتي مقدار 50,000 مما يعدون شخصت نبصار الحفاه العراتي واختام قاف قام صدره على هون وعجزه إلى آخر بيت كله علاتي ما جرت الورقة على الغصن ملحون على الرسول أزكى سلام وصلاتي عبرت بالمنظوم من بعض مخزون بابداع فكري والحني وكلماتي واللي بقى منقل من يستلبون عليه بيبان الصدر مقفلاتي سلامتك. طيب وداع وداع مير الجميل مير وداع مير الجميل بندر بندر وين هذا تعال هلا مشغلينها.